بعد أن اشترى هذا الرجل سيارة لمبرجيني من مزاد سيارات بسعر صادم لا يتجاوز 15,000 دولار. الجميع اعتقدوا أنها مجرد خردة بلا أمل، لكن ما اكتشفه بعد وصولها غير كل التوقعات. ارتدى معدات السلامة وبدأ بتحضير الصبغة الأولية، وبعد الانتهاء ظهرت أول ملامح النظافة على هيكل السيارة من الخارج. ثم بدأ بعملية الشحف باستخدام المشحاف اليدوي، وفتح السيارة بطبقة إضافية ليصبح الدهان الأولي متناسقا. بعد ذلك فحص الهيكل الخارجي بدقة، وبدأ برش طبقة طلاء باللون الأحمر الفاتح لتتحول السيارة تدريجيا إلى تحفة. والآن لم يتبقى سوى الجزء الداخلي. لا تنسوا الاشتراك واللايك ليصلكم الجزء الثالث.